الا بغيتو ديروا حاجة سهلة وبنينه، ما عليكم غير ديروا هاد la purée ب les boules de viande hachée، بنتها بنه وزيد سهلة مهله. ومن جهة نروح نحضر la viande hachée. عندي هنايا ربع حبيبات تاع بصل، عندي زوج سنينات تاع الثوم، وفي les épices نسحق فلفل كحل، عندي الملح، عندي كركم، فلفله حمراء والمعدنوس. نعجنها كيما راكم تشوفوا، من بعد نخليها على جهة ونروح نحكم المقله، ندير فيها كمية تاع زيت، نروح نشكل la viande hachée كوريات ونحطها فوق الزيت تكون حامية ونطيبهم كيما راكم تشوفوا. نقلعهم من المقله ونحطهم على جهة. نروح نقلي بصل فوق الزيت اللي قلينا فيها la viande hachée. عندي مغرفه تاع tomate concentrée و les épices كيما درناهم في la viande hachée نديروهم في la sauce tomate. وهنا نحط la viande hachée اللي طيبناها من قبل، وزيد نمرقها بنص كاس تاع الماء يكون سخون، نغطي عليها ونخليها طيب فوق النار à petit feu. وحاجه اللي راهي مسلكتني في هاد الايامات هي la purée من عند Cœur de Céréales. واش نقول لكم، واحد البنه اللي فيها، من كثرة اللي عجبتني هاد la purée راني نعيط لها غير سلكه الحاصلة. نسحقوا في la purée نص لتر تاع الحليب، وانتم على حسب افراد العائلة. نديروا عليها فلفل كحل، الملح، فروماج، عندي هنايا الزبده. نروح نحمي الحليب تاعنا bien. ودروك la purée كيما راكم تشوفوا انا نبغيها شوية ثقيلة، وانتم ديروا كيما بغيتو، تبغوا ديروها خفيفة ولا ثقيلة. سماتيه تقعد تحكمي فيها، نقعدوا نحركوا فيها كيما راكم تشوفوا، ما توخريش يدك منها. غير جربوها هاد la purée من عند Cœur de Céréales، بزاف بنينه وتحسبوها تاع المطاعم. surtout راهي جاية القراية والخدمه، ما غادي تسلككم غير هاد la purée. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الوصفة تاع اليوم. نقولكم à la prochaine.